اوعوا تفتكروا ان ربنا بيكون قاسي ولا شديد لما ناس بيتعرضوا لتجارب شديدة. لا، هو بيعطيهم الاحتمال العجيب اللي بيقدروا يحتملوا بيه وسط الضيقات كلها ووسط التجارب. تجد الله الرؤوف المتحنن يتدخل ويعمل عمل خير للإنسان. لولا إن الرب كان معنا حين قام الناس علينا لابتلعونا ونحن أحياء. نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا. ادي ربنا المتحنن الطيب اللي بيحمي أولاده من كل تعب ومن كل شر. صدقوني حتى من غير صلاة أبوكم السماوي يعرف أنكم تحتاجون إلى هذه كلها. يعرف أنك أنت تحتاج للرعاية فيرعاك دون أن تطلب. يعرف احتياجاتك فيعطيك دون أن تطلب، ويعطيك أكثر مما تطلب إن طلبت. ربنا يقول ما فيش مانع أنكم تدخلوا في التجارب، ولكن شعرة واحدة من رؤوسكم لا تسقط. ما تاخدش نص الحقيقة أن ربنا يجرح، لا، قل يجرح ويعصر، الاتنين مع بعض. يسمح بالتجربة ويحضر المنفذ. ده الله الرؤوف المتحنن، يسمح بالتعب وفي نفس الوقت يعالج. أنا يا رب لا أشك في محبتك إطلاقا ولو ألقيتني في جب الأسود. لا أشك في محبتك إطلاقا ولو ألقيتني في أتون النار. لكن أنا أؤمن تماما إنك الله الرؤوف المتحنن.